بسم الله الرحمن الرحيم. قلت هذه القصيدة بتاريخ 7/5/1442 في وفاة الشيخ والشاعر راجح بن سالم العجمي رحمه الله، وهو شيخ الحكمة والموعظة والبيوت الجزلة. فأقول بهذه القصيدة بسم الله. تفاجأت بالخبر وقلت خسارة ما بعدها خسارة، تفاجأت بالخبر وقلت خسارة ما بعدها خسارة، والبقى لله وكل نفس ذايقة الموت، وحنا فقدنا شيخ الحكم والموعظة والنمارة، وحنا فقدنا شيخ الحكم والموعظة والنمارة، وعسى من زاله بالروضة وعاليات البيوت، في جنة الفردوس عظيم من وقاره، في جنة الفردوس عظيم من وقاره. لو نقدر نصد الموت ما يجيها الموت، لو نقدر نصد الموت ما يجيها الموت، لكن سنة دايرة على كل حي بداره، لكن سنة دايرة على كل حي بداره. لو ما هي سنة ما نحطك بالقبر النعود، لو ما هي سنة ما نحطك بالقبر النعود، لكنها سنة للميت وهي السارة. يلا ثبت بالإجابة على السؤال أثبوت، يلا ثبت بالإجابة على السؤال ثبوت، وتغفر له من الذنوب كلها وكثارة. واليوم من بعدك القهاوي ما لها صوت، واليوم من بعدك القهاوي ما لها صوت، يحرم شرب الفنجال وتنطفي وقود ناره. يلا تجبر الجلل على قوة وقود، يلا تجبر الجلل على قوة وقود، يلا تعطينا الصبر كامل إجباره. واليوم ينعيك الشعب السعودي ثاير الموت، واليوم ينعيك الشعب السعودي ثاير الموت، واللي مثلك عسى يبقى ذكره وما تنطفي ناره، واللي مثلك عسى يبقى ذكره وما تنطفي ناره. آمين يا من جي أيوب من بطن الحوت، آمين يا من جي أيوب من بطن الحوت، إن تجعل في جنة ما ينقص ضره وضراه. يقولها الضيغمي والعمر رايح نفوت، يقولها الضيغمي والعمر رايح نفوت، شهادة عز ما بها ظلم وظلماه. الشاعر عليوي الراشد من ذرية عمير بن راشد.